إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تسوموا خير لكم ان كنتم تعلمون عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقدموا شهر رمضان بيوم ولا يومين

<سؤال> لا اله الا الله لا اله الا سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله سبحان الله الحمد لله سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم সকল প্রশংসা কার জন্য সকলে মনটা উজাড় করে বলি